ال winter arc احسن واكسح وقت نجم تتحسن فيه وتتطور فيه في وسط العام بالنسبة لي. donc يجي نعطيك tips كيفاش تطير فيه تيران وتوصل لك ال goals اللي حاططهم. tip number 1، مش حتى tip، rule number 1، لازمك تقوم بكري وتبدا باصعب task عندك في النهار. توا كمدلك اني احسن وجبة عندك نجم تكون بيتزا مش عارف مثلا، ومدلك اخيب وجبة عندك تكون اللي هي شنو اللي باش تاكلها قبل. supposé كانسان عاقل باش تقول لي باش ناكل اخيب وجبة عندي ومن بعد باش ناكل احسن وجبة عندي. donc قوم صباح بكري وابدا باصعب task في النهار. ال concept هذا يتسمى eat the frog. مانيش نجيك كيما ال reels نتاع ال motivation ونقول لك قوم من 4 نتاع الصباح واطلع 10 دوش من البارد ندير شنو. non، مانيش نحكي على ال côté هذيك. اني قلت لك قوم بكري علاش؟ خاطر بالنسبة لي يعني كي تبدا وحدك تنجم تبدا في ال peak تركيز و peak performance نتاعك في اي حكاية. اخطر ال physique نحكي côté ما مش عارف اني باش تخدم خدمة، باش تقرا قرايه، باش تسيتي goals، باش تكتب، باش تقرا اي موضوع. تبدا وحدك، تبدا الصباح بكري، تبدا fresh وتبدا peak. تلقى وحدك شكون شي يفيق 4 و5 نتاع الصباح، تلقاه zéro حس، روحك رايض راسك انتي وروحك هو مع بعضكم، ثماش حتى واحد اخر، ثماش distraction. تقومنيش 4 تبدا شاد التليفون، التليفون حطه على جنب، يكون شي عندك خدمة به موضوع اخر. المفيد تقوم 4 ولا 5 ولا نعرفش عليك وقتاش، المفيد تقوم بكري، ابدا وحدك. وكل واحد وشنو اصعب task عنده. يعني بالنسبة لي اصعب task، اكثر task معناها بالنسبة لي corvée، مش نحكي صعوبيه، نحكي ك corvée وكان ما عملتهاش من الاول ماكش باش تعملها. بالنسبة لي اني نسجل فيديو واني نقرا كتاب، عندي كتاب نقرا منه كل نهار 10 صفحات، كان ما عملتهاش من الاول هذه ما نعملهاش. donc كل واحد بالنسبة لي شنو اصعب task توا نقراو. donc بالك شي série maths ولا مش عارف بالك شي، كل واحد وكيفاش. نعطيك tip اخرى ولا habit، حاول هذيا بالرسمي تخليها تترسخ عندك وتولي بالرسمي habit. اي فكرة تجيك لمخك اكتبها وحطها قدامك، حط ورقة مش عارف، نجم تكون habit tracker، نجم تكون programme نتاع نهارك كل نهار شو باش تعمل. حط ورقة قدام منظرك شنو باش تعمل، ولا كيما قلت لك بكري habit tracker ولا اللي هو. اما اي فكرة تجي عندك اكتبها. علاش؟ خاطر ثم possibilité كبيرة انك تنساها، وحتى كان ما نسيتهاش كان كتبتها من الاول تبدا fraîche الفكرة، تنجم تذكر ديتايات ما تنجمش تذكرهم من بعد، يبدا مخك كيما نقولوا جاك الالهام ولا حكاية كيف هكا. donc وكان ما كتبتهاش راهو juste تقعد افكار، لازم تبدا حاجة réelle. تعلم اكتب الافكار اللي عندك ولا structure نتاع نهارك ولا حكايات كيف انك اكتبهم. حاجة اخرى اكتب الجول نتاعك من هنا لاخر الشتاء. حط مثلا côté physique فاش تحب تولي، côté تقرا تحب تجيب note مزيانه، côté moral تحب تولي انسان فرحان اكثر. حط ال goals نتاعك، ما نعرفش توفى في مارس في جوان، معناها كيما نقولوا event خليك تركز اكثر. هو normalement ما نستناوش occasion ولا ما نستناوش event باش نتحسنوا فيه، ما مادام جات الفرصة علاش لا، واحد يركز وواحد يوصل ويتشيسيك ال goals نتاعو. donc بيك ال goals نتاعك، مثلا انت قلت تحب تجيب note مزيانه ولا تحب تمجور ولا اللي هو، قول كيفاش يخمم ولا كيفاش يعمل في النهار العبد اللي يحب يجيب note مزيانه. مثلا يقرا ساعة في النهار، مثلا يعاود اللي يقرا في ال lycée ولا في ال fac ولا اللي هو، ولا يعمل méditation يولي يركز اكثر. donc يرقد بكري، يقوم الصباح يبدا fraîche اكثر. donc goal كبير تحته ال habits اللي لازمك تعملهم، هذيك هي ال priorité نتاعك. ديما قسم ال priorities نتاعك، حاول مانجي الوقت. راهو عندك 24 ساعة في النهار، ما عندكش 3 أيام في النهار، donc كل ساعة بحسابها. نجم تجيك ساعة زوز تضيع وقت، نجم ترتاح شوية، bien sûr نقعدو بشر في الآخر، أما عندك priorité وعندك وقت ميسالش تضحي فيه، خاطر كان ما تضحيش راهو تنجم توصل لحتى شي في الآخر. Gym bros مانيش ناسيكم، عندي juste remarque صغير، ما تخليش ال winter arc يتحصل باش تقال الكلمة، ما تخليش ال winter arc نتاعك يتمحور كان على الجيم، ما تخليوش okay ينجم يكون main focus نتاعك، ما يكونش the only focus. ترين على روحك، توا قايت bulk صحيح زاد ال winter arc وال gym يدي ما يفدلكوش من بعضهم، اقوى combo. تبدا شتا يبدا الطقس تحفون، تمشي ترينك capuche كذا casque، تبدا مركز، الدنيا ليل، الصالة فارغة شوية، إذا جوك عامل كيف تاع كيف بالرسمي تاع كيف. حسيلو ما تخليهاش juste المكون ولا ال ingredient الوحيد اللي موجود في حياتك. عندك الجيم تاعك، عندك البولك نتاعك وامورك، ركز عليها قد ما تحب، اما ما تنساش حكاية اخرى. عندك علاقتك بعائلتك ولا علاقتك بربي، راهو حاجة مهمة على الاخر. حكاية تعاونك في كل شيء، سواء physique، حكاية mental، تعاونك في قرايتك، تعاونك في كل شيء. هذيك علاقتك بربي، الصلاة راهي الصلة، أهم صلة معناها موجودة بين، وتقوي لك برسمي، تقويك من الداخل، حكاية تزيدك مش normal. donc كانك إنسان religious ولا كنت تصلي قبل وقصيت، فرصتك انك تكون discipliné اكثر وترجع تصلي. تلقى روحك وحدك نهار كامل، نهار كامل مركز حياتك، ما عندكش برشا معناها distractions، gym مثلا، قراية، صلاة، كذا، تبدا منظم امورك، منظم على الاخر. كانك تقرا، اقرا بالباهي بالرسمي. علاش باش تبدا في ال classe راقد ولا باش تبدا حط كيت ولا شاد التليفون؟ انت مشيت، وقت ضايع. مو استغل وعمل حاجة، اقرا شوية، سواء باش عارف bac، première، deuxième، حتى collège، منعرفش عليك. donc فرح العائلة وفرح روحك وفرح قلبك من داخل. راهو كان ركزت بالرسمي وليت انسان discipliné وقعدت تشيسي فيك ال dreams نتاعك وعرفت علاقتك مع ربي صحيحة وموجودة، راك بالرسمي باش توصل لبعيد لبعيد لبعيد. donc فرصتنا الناس الكل باش نرجعو on the track، نبداو disciplinés و motivés والناس الكل مع بعضنا we grind. اني موتيفيك، تاخذش كلامي حرفيا، خذ مني tip زوز ثلاثة، نعرفش عليك، بالك شي ما تماشاش معاك، بالك شي يتماشى معاك، اما خذ من عندي ال motivation ميسالش. وهكا نكون كملت الفيديو، ان شاء الله يكون message وصل، ان شاء الله مع بعضنا نجرانديو ونوصلو نحب عليه الكل. Peace.